السلام عليكم. وعليكم السلام. جراج. جراج كتيوتو هذا؟ لا لا لا، ده ان شاء الله. جراج. يولي هكا. لا، ان شاء الله، ليش لا. باهي، احنا اليوم في وليس، donc وليس كار. كبارية. كبارية، بداية نتاع مشروع محلاه. donc احنا عملنا l'essai نتاع الكراهب تقريبا الكل. gamme الكل. l'Iris 619، 216، 719، وتوا جينا لل ما عادش des chiffres تو. صحيت، توا مشينا للوليس. رجعنا لل lettres. باهي، حبينا juste هنا قبل ما نمشيو نعملوا l'extérieur نتاع الكرهبة باش نوريوكم la ligne de montage globalement. donc الكرهبة تدخل تشوف فيها من غادي وتمشي في les étapes هذوكم الكلهم حتى نمشي من بعديك تجي غادي تشوف فيها في الوحدة الحمراء غادي يركبوا غاديك les trains roulants وال moteur. وبعديك هنا تخرج تكمل تركب البيبان والدنيا الكل، ومن بعد في الاخر بكل هنا يصير le paramétrage نتاع les aides à la conduite. صحيت، والجو هذاك الكل. voilà، برا نزيدو نمشيو شوية نقدموا بعد باش نحكيو لهم، خاطر من بعد في ال partie وقت باش نراو الكرهبة وهي حاضره باش نحكيو لهم على حكاية وليس، شنو هل Jetour وشنو حكاية Jetour. donc هنا نراو هاو ثم les portières تشوفوهم هنا. اي، vitres surteintées فيهم ريتو غامق. voilà، هاك كيفاش تجي يجيو، من بعد هاكم تشوفوا فيها كيفاش هكاك globalement، هاك ال tableau de bord كيفاش راكب والدنيا الكل هيك presque حاضره. من بعد باش نجيو هنا نوريكم بعض les détails على البلار par exemple والدنيا هذيك الكل. هوني باش نوريكم le train avant وال groupe motopropulseur، ال partie القداميه هنا moteur و train avant. اي، donc الحاجة باهيه كي نشوفوا هكا قطايع déjà نقولوا معناتها يعرفوا الكرهبة بال détail. بال détail، بالعرق بالعرق. معناها من بعد في les SAV يظل لي امورنا باش تكون اي، خاطر يعرفوا، خاطر ركبوا شافوها كلهم. شوفوا هنا الموتور كله، الموتور هنا نعرفوه في كراهب نتاع شيري اللي هو 1.5. فيه توربو. توربو. Donc هنا نشوفوا حاجة fiable، ما فيهاش risque de la part de وليس، خذاو حاجه. رغم اللي هو اللي distribué في بلدان اخرين راهو بال 1.6 توربو اللي هو راكب في التيغو 8. اقوى. اما هذايا distribué اكثر، هذا plus familial. هنا الاخر تلوج على اكثر performance. هنا sur la boîte double embrayage، راكم تشوفوا فيه ال détail الكل. هذا مستانسين نوريوكم في les جو انت هذا. جوي هذا، جوي يعني. فهمت؟ هذا بيك تقعد هوني. اي، انا هوني تو باش نقعد باش نبات لهم هوني. انا هوني. باهي، وريناكم هاكا déjà هو le groupe motopropulseur وحده هنا. les moteurs sont de plus en plus compacts، ماشي يصغروا. اي، voilà. باهي، خلينا هكا عملنا دوره تاع بيكم باش نمشيو تويكا نشوفوا الكرهبة في حد ذاتها. اي، à tout de suite. خرجنا من les ateliers باش نمشيو بحذا الكرهبة حاضره. باهي، اول حاجة باش نحكيوها هي على حكاية علاش سماوها وليس وكيفاه سماوها وليس وعلاش ما خلاوهاش Jetour. يقول القائل معناها غير المعلواش هذا الكل. معناها علاش يعملوا rebranding؟ فلسيف. اي، على خاطر توا réellement هي توا كي تجي تشوف انت، donc اقعد اغزرنا الكاميرا، يجي بجنب الكرهبة من هنا، يجي بجنبي من هنا، عاد خليهم يشوفوك بجنب الكرهبة. donc علاش جينا حطينا الاسم تاع وليس؟ هذا هو معناه السؤال. قالوا تونس علاش ما جابوهاش Jetour direct وفك علينا من الموضوع؟ خاطر هي اسمها وليس. وخاطر عطاوهم. صحيح، donc ال négociation مش هما بالسرقة كتبوها وليس. صحيح، لا، وما ما كانتش نيتهم انهم يكونوا un concessionnaire نتاع marque كيما الاخرين. يحبوا على الموديل. صح. حاجتهم بالموديل. حبوا على موديل وتفاهموا معاهم انهم يعطيوهم pour le rebrander، و rebrander راهو موجودة في العالم الكل. قبل كيا d'ailleurs كرهبتهم اللي كانوا يعملوا فيها اللي هي ال 619 هذيك l'origine هي فورد فيستيفا، ماخذتها مازدا مسميتها وقتها 121 عند فورد و la distribue في l'Asie. خذتها من عندهم كيا، بدجتها كيا، وبعديك زادت خذتها دونك فانغ. بدجتها حاجة. بعد عام 2000 بدجتها دونك فانغ وتبيع فيها في الشين. D'ailleurs اليوم زاد حاجة اخرى جديدة بالكل، تنجموا تشوفوا sur internet شنو يعمل، كيما يعمل برشا في العالم الكل، اللي اليوم هي بيدها ال Spring، Dacia Spring. Dongfeng. 100% électrique، تبيع فيها Dongfeng باسمها معناها في ال Chine، وهي en fait تصنع فيها. هي اصلا نتاعها. صح، هي تصنع فيها اليوم هما، bon، design Dacia والدخلاني نتاعها Dongfeng، فهمت؟ d'ailleurs حتى يا اخي Smart ماي نفس الشيء، Smart تركب في كراهبها عند Great Wall ولا عند جيلي؟ جيلي. عند جيلي، سامحني، عند جيلي. شكون اللي عند ميني؟ ميني عند ميني عند Great Wall تركب، معناها باش c'est la stratégie. هكا Great Wall عملت الميني نتاعها هذيك. صحيح، اللي ريناها اللي هي ال Cat اللي شفناها في الصالون تاع باريس. هاي صحيح، Ora Cat مسمينها. باهي، ما نطولوش عليهم. اي ما هو وليس معناتها ال produit نتاعها ولا هذا. اي bon، il a rebrandé. Wolf. وخذا la plateforme، les équipements، la technologie، le moteur نتاع Jetour، اللي هي Jetour بيدا تابع شيري. باش نسهلوها. صحيح، هي Chery en fait مقسومه، ثم شيري، بعد ثم Exeed، وثم بعدهم تجي Jetour اللي هي احسن وحده فيهم هما الكل. voilà، و d'ailleurs هما تويكا في العالم ما ثماش كان Wallys بركة اللي rebrand Jetour. ثم برشا ماركات اخرين اللي منهم اللي هو بامان اللي قبيلة حكينا عليه وكل في ايران، اللي هو ال rebrand هذايا في اسم، نحط لكم تصويرتها وكل. donc معناها ال rebranding ماهوش جديد، فهمت؟ معناها donc الكرهبة هذه فيها pourcentage كبير تونسي. تونسي علاش؟ خاطر l'assemblage والبقعه وال main d'œuvre وال qualification. وماذا بينا كيما حكينا قبل على Wallys وعلى برشا كراهب اخرين كيما Landtrek وبرشا حاجات، ماذا بينا ال taux d'intégration يطلع، ماذا بينا يولي. خلينا نتعلموا ولا نقعدوا ما نعرفوش n'importer و consommer وكهو. اي، d'ailleurs هما ils s'intéressent، نحكي لكم juste حاجه، راهو ils s'intéressent في بلدان يهتموا برشا بانه تكون انت ت rebrander وتعمل taux d'intégration وتركب خير من اللي تكون un simple concessionnaire، خاطر بالنسبة ليهم concessionnaire نهار من نهارات بالكش ما يتفاهموش، كل واحد يمشي على روحه، اما واحد عامل investissement وعامل معمل وعامل حكايه. فما ثقه متبادلة ما بين الزوج. اللي هو من بعد باش يعطيك le savoir-faire نتاعو، باش على transfert technologique. ويسهل لك. باهي، ايش قالك فيها توا ال choix نتاع Wallys؟ déjà نبداو بالبراني. البراني، نوريو البراني. البراني ايش قالك فيها الكرهبة؟ يظهر لي انا حسب رايي un très bon choix. فهمت؟ توا ال marché كله SUV، معناها الواش SUV familial اكثر. اي، نحكي voilà، ومشى في ال familial خاطر sept places راه ما نساوش، فهمت؟ هنا le design global، خلينا نحكيو شوية design، خاطر انت قبيلة برشا عباد قالوا تشبه لودي وكل شيء، انت ظهرت لك تشبه؟ انا ظهرت لي ما britannique اكثر. صحيت، voilà. اما حاجة britannique. اي، خليني انا نقرب باش نوريهم un angle من هنا باش يشوفوا. ما نحبوش نعملوا des clichés تاع كل كرهبة نحطوها في moule معناتها. احنا نحكيو على اما فما inspiration. voilà، باهي، باش نزيد نعطي معلومة اخرى، اللي Jaguar Land Rover في ال Chine تركب عند شيري، عند نحكيو Chery International. Chery International اللي هي مولات Jetour. صحيت، voilà. donc هنا on s'attend انه باش يكون ثم زاد حاجات اخرين موجودين inspirés من عند جماعة Jaguar Land Rover. اي، وال Chinois معروفين بال inspiration. معناتها نوريهم في سافيس ونرجعوا لقدامي اللي هي الفاز هذه. par exemple. دايركم مازال مكتوب عليها Jetour. باهي، خلينا نرجع لقدامي باش نحكيو، on décortique شوية القدامي برا. vas-y، مشينا شوية في ال détail. انت ايش قاولك اللي la quantité de chrome موجودة برشا؟ هاي، ورغم ذاك رغم ذاك ما اعطيتها حقها، معناتها c'est équilibré، ماهيش envahissante، ماهيش كل tu es agressé بال chrome. فهمت؟ اللي هو مركز. لا لا. هنا علاش؟ خاطر ال calandre نقبلوها بالكروم. بعد فيها برشا اكحل، calandre قاعد يكسر في ال chrome. étage ب étage d'ailleurs، étage ب étage، étage chromé، étage لا. به، ما تنساش اللي كرهبة تبدا هكا عريضة وعاليه زاده، tu peux te permettre باش تحط كروم، خاطر هي déjà عندها volume. عندها. كبيره. في كرهبة اصغر واقل عرض peut-être يولي يظهر برشا. صحيح. باهي، من بعد اللوطه نراو اللي جاو عملوا اللون. هو عملوا un gris، un gris يستعملوه برشا les constructeurs في ال partie اللوطانيه. صحيح. وفي نفس الوقت ثم une partie اللي ماهيش مدهونه راه. اي هذه. صحيت. هذه مش مدهونه. donc هنا قداش عندي ولا من لون؟ عندك 3. voilà، فهمت. 3 couleurs plus le chrome. Et même هذايا c'est un autre noir. ماهوش فرد اكحل. الاكحل هذا وهذا ماهوش كيف كيف، ريت. باهي، تراه شعل لنا الضوء، ترى في ال follow me home. اي بالطبيعه، في ال follow. ترى نشوف، voilà، شفتوا هاكم dynamique. اي. شعل لنا. avant et arrière dynamique. اي باهي، خلينا نشعلوا الضوء نشوفوا. اي. شنو تحب؟ زيدني. نزيدك خويا. حط لنا ال feu de jour، ترى نحب نشوف ال feu de jour. feu de jour لازم الموتور يخدم. صحيح، برا ترى message خدامه، خلينا نشوفوها globalement شنو طلعت. voilà. c'est bon؟ اي c'est bon. شعلنا بقية الاضواء تو، خليهم يشوفوا بالاضواء كلهم. اي اعطينا ضريبة code phare ترى. اي voilà، هاكا ال feu de jour طفي راهو. voilà، هاكا رجع لكم ال feu de jour. هاي هيجا، خليه توا شافوا les détails الكل. هاي يزيهم، هاي خلينا نتعداو باش نمشيو نشوفوا من الجنب. باهي، باش نوري juste حاجة قبل ما نتعداو، زوج حاجات en fait باش نوري. هنا عندنا la caméra 360، donc هنا عندي une partie من الكاميرا قدامي. ثلاثة كاميراوات، زوج تحت les rétroviseurs، واحدة في الوسط. وهنا عندنا حاجة اخرى اللي هي تنجم يكون فيها le radar، ال transpondeur pour l'anticollision. هي régulateur automatique de vitesse. اي، اما بلاصتو برشا كراهب فيهم بلاصتو. باهي، برا مالا تو نشوفوا من الجنب اش عندنا تو globalement. من الجنب ساعة الكرهبه راهي طويله. اي، ما تظهرش 4 متر و70 راه. ما تظهرش. علاش ما تظهرش؟ justement فما قوة نتاع design تخليك ما تظهرش الكرهبه طويله. نبداو بال معناتها ال partie القداميه يعني. اولا ساعة هذوما SUV، c'est pas baroudeur، في SUV، في حاجة مفخمه، sachant اللي تنجم تاخذهم مدهونين. باهي، هذه حاجة معناتها وليس يخليك الاختيار. تحب تخليهم هكا كحل ولا تحب مدهونين في لون الكرهبه. ايه افين وافخم. اما فما شكون يحبهم يعملوا ال rôle de protection، يولي يخليهم كحل. يخليهم هكاك. باهي، sinon اش عندنا اخر؟ sinon très important، jante 20 pouces. 20 pouces. وماهيش ظاهر، معناتها كي تغزر هكا تقول 18 maximum 19. علاش؟ justement خاطر الكرهبه elle est imposante. donc le choix نتاع 20 pouces. d'ailleurs انا نتصور الحمد لله جاو 20 pouces. اي، خاطر كان جاو اصغر من هكاك راهم يظهروا صغار برشا par rapport للكرهبه. صحيح، exactement. باهي، زيدوا badgé وليس، c'est important. زادوها هوني هاي كريتا، وريتهم les jantes فيهم هوني ال partie كحلة ولا nacrée، هوني brossé ولا ما نعرفش كيفاش ريتها. laminé. باهي. باهي، من بعد revêtement من داخل. على الحس وكل. اي، en plus قماش. اي، قماش من داخل. هذاك en fait نلقاوه وقت اللي يبدا bon، برشا عباد ما يحبوش خاطر في الغسيل يولي صعيب، اما راهو il est résistant باش نقول juste حاجه. يعيش برشا. en plus هو باهي على l'acoustique تاع الكرهبه. تاع الكرهبه تبدا plus silencieuse. بعد بالنسبة اغزر حاجة اخرى، كلها مغلفه بلاستيك من اللوطه، حتى من اللوطه مغلفه. شفت؟ donc هذا حكيت عليه انت قبليك brièvement، هذا تنجموا تشوفوه حتى في جوجل، تابيو في les Jaguar موجود، تحطوا Jaguar vue de profil. de profil، XE، XF، XJ، F-Pace، موجود هذا في les Jaguar. وحسيتها القطعة d'ailleurs هي بيضا، on dirait معناتها تكلموا نفس ال fournisseur. نفس ال fournisseur. اما اغزر هنا هذه كيفاش dans la continuité. حلوه. شفت؟ اي، تعطيها هكا plus de muscle، ما نعرفش كيفاه، robuste، تحسها كرهبه هو مش حاجة كبيره، فهمت؟ وكاينه زاد خارج كله مع هنا ال continuité نتاع الكروم. اي صحيح، ويمشي alors هو matière اخرى. صحيح، حكاية اخرى complètement، ما عنده حتى علاقه. هوني بالنسبة للكاميرا كما قلنا latérale، هاي شوفوا فيها من هنا. ريت هوني كيفاش laqué وكل شيء معناتها. لا، aux petits soins. نجم تلقاها اكحل ومش مدهون. اي، aux petits soins، aux petits soins الحق. باهي، بعد الكروم في ال contour كامل impeccable. شو معناتها impeccable؟ تحسوا معناتها c'est solide، تحسوا qualitatif. انا ça me rappelle شوية الكروم تاع مرسيدس. ينجم يكون زاد فرد fournisseur dans la في ال qualité. مش نحكي فيها حاجة اخرى. ماشي مع الكرهبه. ماهوش برشا، ماهوش ملكز، خاطر فما ولاو يعملوا لوطه كهو ولا فوق كهو. ماشي كيف كيف barres de toit، كيف كيف زاد façon aluminium. عندك حاجة هنا كي تغزر للكبر نتاع الباب par rapport للبلار، مشينا هنا في انه عملنا l'école allemande pour donner plus de solidité للكرهبه. يعني كي تغزر انت تو ما بين ال capot والكرهبه كلها تحس الكرهبه كاني كاسحه. اي صحيح. معناها هما خدموا خدمة للعين نتاع الانسان باش هو يدخل في اللعبه، رغم اللي هي راهو معناها ما ننساوش اللي الاصل معناها نتاع الكرهبه chinois. chinois 100%. فهمت؟ معناها راهو انت قاعد تدخل في لعبه. فهمت؟ حتى نشوفوا c'est l'école allemande زاد في ال design نتاع الجنب، فهمت؟ c'est sobre، ماهيش ligne très accentuée، c'est sobre، ماشيين في الضخامة اكثر من حاجة اخرى. صحيح. باهي. هذايا انا je n'approuve pas، ما عجبنيش. انت زاد قلت لي ما معناتها c'est bon، اعطيناها حقها في الكرو من قدام، من على جنب، في برشا بلايص يزي. اما en plus نحسها اقل qualité من ال contour. اقل qualité من ال contour. معناها اوز ثم حاجة هنا علاش انا جبدنا الموضوع هذاك، على خاطر هو توا فيها حاجات ايجابية وحاجات سلبيه. علاش؟ على خاطر هو كي يبدا qualité نتاعو كيكا وبرا باش يبلبز لك اللعبه، وفي نفس الوقت كان ما تحطش انت حاجة غادي peut-être على خاطر برشا يولي الباب massif. فهمت؟ صحيح. donc هما قعدوا من بين ال compromis هذا وال compromis هذا. تصور كان جات كلها بلاستيك كانت تنجح خير؟ ما نعرفش. ce qui est sûr، فما في برشا ماركات اخرين شفناها كحلة هذيك. نجم تعملها كحلة ومدهونه. مش كحلة plastique mat، معناتها تنجم تعملها. Mais bon، هوني انا حسيتها ماهيش ماشية مع الفخامة اللي كنا نحكيو عليها. هنا l'empattement في 2 متر و70، الهدف نتاعو en fait خاطر الكرهبه هنا elle est en 7 places، donc هنا l'espace surtout الداخل ربحوا برشا espace الداخل. اي. Alors كيما قلت انت قبليك، on retrouve l'école allemande، معناتها خاطر شفنا les réalisations chinoises الاكثرية ils ont du mal. يهربوا غادي يضيعوا فيها. Ils ont du mal avec cette partie ولا عندهم ذوق différent tout simplement. ديما هوني فما حاجة يكملوها bizarrement، فهمت؟ هوني لا، هوني عندنا حاجة كانك في اودي ولا في بي ام ولا معناتها c'est bien réalisé. كيما اللي نعرفوه احنا ça se fait. معناها ils maîtrisent le sujet، حبيت تقول معناها متمكنين من الموضوع. بالكدا exactement. تعرف زاد حاجة اخرى اللي خلاتها في ال mode هذاك اللي هي ظهرت لنا équilibrée بكلها، انه ال partie التيلانيه والقداميه بك ال largeur نتاع l'empattement ما ظهرش التيلاني خارج على شيره والقدامي خارج على شيره. اغزر التيلاني ماكلته العجلة وكبرها، والقدامي كيف كيف ماكلته العجلة وكبرها. هذاك l'importance تاع 20 pouces. هذاك علاش قلت انت راهو 20 pouces راهو ساهم في l'équilibre général تاع الكرهبه. الكرهبه هذه لازم تكون 20 pouces ما اقلش. باهي، نوصلوا توا ال partie التيلانيه. partie التيلانيه عندنا الضوء يرجع ويدخل في ال carrosserie، يرجع بالقدا. معناتها ذكيه. ذكيه. ذكية الفاز. علاش؟ خاطر ياكلك في ال tôlerie، ينقصك من كبر. نقص من côté massif برشا نتاع اي. فماش des zones فيهم برشا طوله، تعرف معناها كلاوهم ماكله معناها. ديما فما حاجه. ما قال هذا ما يشعلش. لا لا لا. ما يشعلش معناتها c'est صحيح، ما عندوش. ما يشعلش، ما عندوش fonction معناتها كيما في امريكا ولا كندا اللي يشعل على جنب. لا، c'est juste l'équilibre نتاع ال design هكا هو. باهي، نمشيو لتالي. اي باهي، اغزر لي، ثم حاجة هنا اللي هو السقف، les barres de toit طويل على الاخر ويكملوا معناها بك ال piqué اللي خارج اللي هو معناها خلاها الكل كأني هكا faste. عطاها ال côté faste. عطاها un aérodynamisme. اي صحيح. Vitres surteintées كلهم، ماهيش option، كلهم vitres surteintées. لازم شوية factice، هاكا عملوا لك اللقطة نتاع. نشوفوا من التالي شنو هو الامور. Donc شنو عندنا؟ الحاجة اللي عجبتني اللي ما تعرفش انا هو احلى، اللي قدامي ولا التالي. ماكش كلي فما كراهب كلي sûr تقول من قدام احلى ولا من تالي احلى. هذيا عملوا un consensus design réussi من قدام ومن التالي. ماهوش design حاجة exceptionnelle عمرنا ما شفناها، اما ماهيش bâclée، فهمت؟ معمولة بالكدا من قدام، معمولة بالكدا من تالي. صحيح، les détails مشاو في les détails. نشوفوا هنا حتى le côté، تعرف هنا تو غزرت ال partie اللوطانيه برك ذكرتني هنا كي نغزر لل détail هذا، نحكي ال détail هذا ذكرتني شوية بال Velar، ما نعرفش علاش هكا جا في مخي ال contour هذاك، on dirait كأنه ما نعرفش، نحط نشوف من بعد التصوير، خاطر جات في مخي توا l'impression. تنجم تكون، خاطر احنا ما عملناش rapprochement، راهو حطينا بجنب بعضها وقاعدين عاملين على ال mémoire نتاعنا، عاملين juste على ال mémoire. فازت ال quatre échappements، même si معناتها ماهمش échappements بالحق. فما كان côté droit يظهر لي هو اللي فيه. ملوطه. ملوطه، ملوطه، مش في وسط اي، مش في وسط l'embout. l'embout ما فيه شيء، هذوما مسكرين. اما قعدنا في l'esprit هذاك نتاع كيف كيف نرجعوا c'est l'équilibre de design، خاطر هي quand même عريضة وكل، donc عطاها un certain équilibre. ثم زاد la ligne هذيك اللي تجي تحت البلاكه، اللي تجي من جنب، معناها من هنا. هذه. اي هذيك، صحيتك. شفت زاد كملت، ما خليتش لي ال coffre باش يكون معناها برشا. اي. فهمت معناها. و les feux arrière تحسهم كانهم suspendus، ها كانهم شادين هكا في الهواء. d'ailleurs باش نقول حاجة مهمة برشا، تو كان ترجع ال5 سنين، 6 سنين، 7 سنين التالي، باش تلقى اللي هما ما كانوش ي maîtrise ال design. كانوا مو جاو les Européens designers، جاو من البلدان الكل جاو. donc ال transfert technologique. معناتها transfert، le transfert technologique. اي. تعاونوا معناها في الاخر. خاطر c'est pas juste une question de transfert، تقنعهم انت ذوقك وذوقهم ماهوش كيف كيف. لازم تقنعهم اللي هكا. باش تتعدى. consommateur خير. مش ليك انت، فهمت؟ خاطر الشنوازي كان تابو يعمل كرهبة اللي هو اي باش. ما يعملهاش بال design اللي نعرفوه احنا. ماناش باش نكونوا في نفس اللي توا احنا فيه، on dirait معناها في ال mondialisation، plutôt مشينا في ال mondialisation، voilà. باهي، هنا هاكا عندنا. عندنا troisième feu stop كبير، وفما une option بلاصة نتاع كاميرا. هذا يظهر لي تعرف شكون هذا؟ ال rétro. rétro caméra. ال rétro، voilà، كيما اللي في Land Rover، voilà. نرجعوا. صحيح، نرجعوا للموضوع هذاك. هذا نرجعوا لحكايتك اللي كي تصاحب واحد قراي وكل. l'assemblage قولك فيه في تونس معناتها؟ والله مع العلم راهو الكرهبة هذيا قداش ماشي انت قلت لي؟ 8000 وواش. صحيت، وهي ذي من الاولانيين بكل، او يظل اول ولا ثاني كرهبة ركبت. اي، donc فما شوية recul تو يعرفوا كان فما. Ils ont bien incrusté, je trouve. انا وليس. اي، اللوجو، السيجل نتاع وليس هوني والكتيبه. صحيح. Dans l'air du temps. حتى le choix du caractère. بيدو، اي. كان réalisation جاية من l'Europe ولا مو ماشيين توا في الحروف، ماشيين يعرضوا فيهم. اي. هكا ولا؟ C'est bien joué. الحق معناتها توانسة كيفنا، معناتها on est fiers اللي هما يعملوا حاجه، يتبعوا. اي، لا لا، اسمع، وهما توا ils cachent pas معناها réellement، راهو باش يقول لك راني انا راهي جات تور وانا عملت هذا الكل. مع ça sert à rien. فماش علاش. Voilà، donc. Donc caméra de recul هوني ما حكيناش عليها، خاطر هذيك قلنا بلاصة نتاع كاميرا اللي في ال rétroviseur، اما فيها caméra de recul هوني، les détecteurs de recul موجودين. Point de vue équipement معناتها ça va، point de vue من l'extérieur توا الى حد الان. امورها واضحه. باهي، bien équipé. باهي، نمشيو نشوفوا les détails نتاع l'intérieur ونشوفوا زاد la qualité d'assemblage تاع الدخلاني اللي هي اهم حاجه. شنو امورها؟ هاي نقول لكم احنا tout de suite. Tout de suite.